السلام عليكم. مرحبا بكم في العشرين ديالكم. حنا معاك. اليوم ان شاء الله نخدم معكم ليكزيرسيس نيميرو 1 بالنسبه لليس لامبو سور لو سوسيتي. بالنسبه لهذا ليكزيرسيس حاولت يكون فيه لو ماكسيموم ديال لي زانفورماسيون ديال ليكا باش اننا نفهمو. بالنسبه لليكزيرسيس ماش نعاود نقراه، غادي نضيع فيه الوقت. يعني بي دي اف ديجا لحتو في الجروب واتساب، لحتو في الباج فيسبوك، حنا معاك في الجروب. يعني اللي ما عندوش تشوف الديسكريبسيون لتحت، غادي تلقى اللين ديال البي دي اف، غاتيليشارجي البي دي اف ديالك، غتقرا مزيان واحد دو فوا ولا 3 فوا باش انك تفهم. كنصيحه كونسي بالنسبه ليكزيرسيس ديال الفيسكاليتي، او مو خاصك تقراه دو فوا قبل ما تبدا الخدمه. يعني تقراه مزيان المره الاولى، المره الثانيه، وعاد الخدمه ديالك باش تكون عندك ديجا واحد الفيزيون جلوبال على ليكزيرسيس اشنو كاين فيه. سامارش. نبداو على بركه الله في لا كوريكسيون باش ما نطولوش. ديجا كانت الكيسيون انا نحددو لا باز امبوزابل اللي هي الريزولتا فيسكال نت، ونعرفوا شنو هي الريزولتا فيسكال بروت، شنو هي الريزولتا فيسكال نت. نشوفوا كذلك لو كالكول ديال لامبو، سواء لامبو تيوريك ولا لامبو ولا لا كوتيزاسيون مينيمال. غادي نشوف معكم ان شاء الله في هذا ليكزيرسيس لو ريكوفرمون، حيت ان جلوبال اي امبو عنده 3 فاز برينسيبال. كاين لا فاز فاش كنحسبوا لاسيت، بالنسبه لاسيت هي لا باز امبوزابل ديال لامبو. ça marche. ليطاب الثانيه هي لا ليكيداسيون دو لامبو. ليكيداسيون لامبو يعني ان الطريقه باش كنحسب لامبو، يعني ملي كناخد هذيك لا باز امبوزابل وكنضربها في واحد الطو، هي هذيك كتسمى لا ليكيداسيون. وكاين لو ريكوفرمون. لو ريكوفرمون هي لا ميثود باش كيتخلص لامبو. بالنسبه للناس اللي بغاو ابري مثلا يدوزو ان شاء الله دي ماستر سورتو في الفينانس، في الانجينيوري فينانسيي، ولا سورتو السي سي ا الكونطابيليتي لوديتيسا، خاصو يقلب بحال الحوايج بحال هاد الكيسيون كيطرح. شنو هو الريكوفرمون، لي تيب ديال الريكوفرمون، كاين الريكوفرمون سبونطاني، كاين الريكوفرمون بار فوا درول، كاين روتون على سوخ. يعني يشوف بحال هاد الحوايج هما دي كيسيون يقدروا يعاونوه. مارش. نبداو دابا نرجعوا ليكزارسيس ديالنا. كنعرفوا ان لو ريزولتا فيسكال ايكال لو ريزولتا كونطابل موان لي ديديكسيون بلس لي ريانتيغراسيون. مارش. هذا هو الريزولتا فيسكال. كنطلقوا من الريزولتا كونطابل كنمشيو للريزولتا فيسكال، وغادي نشوفوا اوبيراسيون بار اوبيراسيون. اول حاجه غادي نبداو بها هي انا عندها الريزولتا كونطابل اللي هي بينيفيس. الا كان عندي بينيفيس كنحطو في البلوس، كان عندي بيرت كنحطها في الموان. هنا في هذا لو كان عندنا بينيفيس كنحطوه في البلوس. سامارش. ولا شفتوا في ليكزيرسيس عندنا جوج ديال لي بينيفيس، البينيفيس ديال لا سوسيتي والبينيفيس ديال الفيليال. بالنسبه للبينيفيس ديال الفيليال ما كناخذوش بعين الاعتبار، حيت كنحترموا البرانسيب ديال التيريتورياليتي. يعني كنشوفوا لي بينيفيس اللي داروا وسط المغرب. سامارش. يعني كناخذوا البينيفيس ديال لا سوسيتي اللي كاينه في المغرب. سامارش. بالنسبه دائما لي برودوي ما كنلقاش فيهم بزاف ديال المشكل في لي ديدكسيون، حيت لي ديدكسيون قلال فين كاين الخدمه هما لي شارج. سامارش. نبداو بالبرودوي الاول اللي هو فوند ديال هذاك لو فوند رياليزي في المغرب، فوند دو برودوي فابريكي. داك المونطو كله ديدكسيبل، ما كندير ليه والو. امبوزابل عفوا، برودوي امبوزابل ما كندير ليه والو، يعني ما كندير لا ريانتيغراسيون لي ديدكسيون. لي ديفيدونت باينين با ديفو. تلقى ديفيدونت، لقيتي ديفيدونت راه كدير لهم لي ديدكسيون. ça marche. Les déductions le moins, les réintégrations le plus. Ça marche. Les prestations de service ou les produits accessoires ou les produits accessoires sont imposables. يعني ما عندي ليه والو. بالنسبة للرevenu de location، يعني produits accessoires تا هو يعني ما عندي ليه والو. يعني les produits accessoires، جميع les produits accessoires، حيت كاين واحد القاعدة في la comptabilité ou في la fiscalité. L'accessoire suit le principal. إلا كان لو برينسيبال اللي من امبوزابل، لا حتى الاكسسوار تا هو امبوزابل بحال تي في. الا كان لو مونطو ديال البرينسيبال هو 14% مثلا ديال تي في، راه حتى الاكسسوار 14%. يعني الاكسسوار سوي لو برينسيبال. بالنسبه للترونسبور فاكتوري او كليون، حتى هو واحد البرودوي اكسسوار امبوزابل. لو رودفونس، يعني قلنا ان هذه كتخدم دي برودوي ديال فارماسيستيك ديال داكشي ديال الفلاحه. يعني هنا تقدر دير واحد لينوفاسيون، واحد الاختراع ديال حاجه جديده، وكدير عليها واحد البروفي، واحد البراءه ديال الاختراع. هاد البروفي تقدر تبيع لو دروا لوتيليزاسيون ديال هاد لينوفاسيون ديال واحد لا سوسيتي، وهاديك لا سوسيتي اللي باعت لها هاد لو دروا كتخلصها دي رود فونس كل شهر. سمر.
واحد البرودوي اكسسوار اللي هو امبوزابل سامرش. بالنسبه لي برودوي ديما ما كتلقاش فيهم مشكل بزاف. فين كتكون الخدمه كتكون او نيفو ديال لي شارج. نبداو نشوفوا لي شارج بشارج وكل واحد نحاولوا نفهموا علاش درنا لا ديديكسيون لا غي انتيغراسيون وعلاش ما درناش ولا علاش ما درناش لا غي انتيغراسيون سامرش. نبداو بالاوبيراسيون الاولى اللي هي الفري دو ريباراسيون. فري دو ريباراسيون نورمالمون الفري دو ريباراسيون اون جينيرال هي واحد لا شارج اللي هي ديديكتيبل، يعني واحد لا شارج اللي عندك الحق نقصها. ولكن هذا لوكا اشنو هو المشكل؟ في هذا لوكا لي فري دو ريباراسيون لا شارج اي بيي اون اسبيس، وقلنا ان لا شارج اللي كانت بيي اون اسبيس هي ديديكتيبل على لو بلافون ديال 5000 تي تي سي. يعني كناخد هذيك 5000 تي تي سي كنردها اوغ تاكس، حيت ديك 5000 تي تي سي وانا خاصني نردها انا اوغ تاكس، وكندير لا ديفيرونس ما بين هذيك لا شارج اللي عندي موان البلافون. هذا راه البلافون فيسكال، يعني ما نقدرش نفوت هذا البلافون الا خلص اون اسبيس. ما نقدرش نفوت هذا البلافون في لا ديديكسيون ديال هذيك لا شارج. يعني كندير المونطو توتال موان لو بلافون تعطيني واحد 13000 شي حاجه. هذيك المونطو واحد المونطو اللي غي انتيغراسيون، يعني نون ديديكتيل، يعني كندير ليه لا غي انتيغراسيون سامارش. واللي ما فهمش اللي باقي كتخربقوا ليه لي مو ديال غي انتيغراسيون ديديكسيون يشوف لي فيديو ديال الكور ان شاء الله غادي يفهم مزيان سامارش. واللي عندي شي كيسيون على طبيعه الحال يقدر يحطوه لتحت في لي كومونتير. نمشيو نشوفوا لو كا الثاني ولا لوبيراسيون نيميرو 2 بالنسبه لي شارج. بالنسبه لي شارج عندنا لي فري دو ديبلاسمون سون ديديكتيبل، يعني عندي هاد لي فري دو ديبلاسمون سون ديديكتيبل اون تي تي سي. يعني بما انهم ديديكتيبل اون تي تي سي كناخذ هذاك لامونطو اللي عندي كنضربو فوا تيفيا، وحتى ديك تيفيا كنقصها. كناخذ ديك لامونطو كنضربو فوا تيفيا، يعني حتى تيفيا راه ديديكتيبل حيت نورمالمون كدير لا كونطابيليتي اون تي تي سي سامارش. حيت عطاونا في التمرين لو مونطو اوغ تاكس، وكناخذ هذاك المونطو اوغ تاكس كنضربوه فوا 20% باش تعطينا المونطو اللي غادي نعاود ننقصوه حتى هو من الريزولطا كونطابل سامارش. ولكن بحال هاد لوبيراسيون نورمالمون كديرها هنايا، ولكن حتى الكونطابل كيدير لا ريكتيفيكاسيون او نيفو ديال لا كونطابيليتي، يعني كيصحح الكونطابيليتي ديالو. لوبيراسيون نيميرو 3 اللي هي لاسورونس في. بالنسبه لاسورونس في فيها الخدمه، ماشي فيها الخدمه، ولكن كنعرف بزاف ديال الدراري ديما كيترونو او نيفو ديال هاد لاسورونس في. شنو هو البرانسيپ ديال لاسورونس في؟ بالنسبه للبرانسيپ ديال لاسورونس في كيفاها جوج، يا اما لاسورونس في على لا تيت ديال لو ديريجون او بروفي دو لا سوسيتي، يعني الا مات شكون اللي كيشد لانديمنيتي؟ كتشد على لا سوسيتي. وعلاش لا سوسيتي كدير هذا البلان؟ حيت كتعتبر ان هذاك لو ديريجون هو واحد الكابيتال، الا فقدته في واحد النهار غتكون واحد الصدمه بالنسبه لا سوسيتي. يعني هو ديجا عارف لا سوسيتي، هو اللي كيجيريها، عارف كلشي، عارف الخبايا ديال لا سوسيتي. يعني الا مات غادي تشوك لانتربريز، يعني الا جدات واحد لانديمينيتي بحال اللي قلتي غتخليها مستمره واحد المده بما يجيب واحد ديريجون اخر. داكشي علاش كدير واحد لاسورونس في سور لا تي دو ديريجون، ولكن شكون اللي كتستافد لا سوسيتي هي اللي كتشد لانديمينيتي. فهاد لوكا كنديروا هاد التريتمون اللي نشرح لكم. وكاين لوكا كنديروا لاسورونس في على لو تيت ديال لو ديريجون، وشكون اللي كيستافد من لانديمينيتي هو براسو. فهاد لوكا ملي كيكون هو براسو هي ديديكتيبل فيسكالمون، ما كنديروا لها والو. ولكن في لوكا الاول فاش كتكون سور لو تيت دو ديريجون او بروفي دو لا سوسيتي، هنا فهادوك الاعوام اللي باقي هذاك الديريجون عايش هي واحد البريم داسورونس نون ديديكتيبل اللي كندير لها لا ريانتيغراسيون تماش. فهاديك المده اللي فيها هذاك الديريجون باقي عايش، هذيك لانديمنيتي ني با ديديكتيبل وكندير لها لا ريانتيغراسيون. ولكن اوكا هذاك الشهر فاش مات هذاك لو ديريجون، لو ديريجون كنشدو واحد لانديمنيتي، يعني كنشدو واحد الخلاص من عند لاسورونس لانديمنيتي سامارش. هذيك لانديمنيتي هي امبوزابل سو لا ديديكسيون دي بريم ديجا فيرسي. يعني كناخذ مثلا الا كنت مثلا نعطيكم اكزومبل باش تفهموا مزيان. بدينا واحد الشركه خافش انها موتو ديريجون كاع عاود شوكا، دات واحد لا بريم داسورونس في 2018 كتخلص 1000 درهم.
باش نفاسيليتي كتخلص 1000 درهم 2018 كامله ما ماتش الديريجون، يعني في الاخر ديال عندي ديك 1000 درهم فوا 12 هي 12000 درهم، غادي ندير لها لا ريانتيغاسيون شارج نون ديديكسيبل. نمشيو 2019 دوز واحد 6 شهور، يعني نقولوا دوز واحد 8 شهور، يعني عطيناهم عاوتاني واحد 8000 درهم، يعني الا جمعنا 8000 درهم مع 12000 درهم هي 20000 درهم ومات. وفاش مات شدينا واحد شحال قلنا خلصنا لاسورونس، خلصنا ليها 20000 درهم. فاش مات خلصتنا لاسورونس 30000 درهم. اكزومبل يعني شحال المونطو اللي هو امبوزابل هو ديك 30000 درهم موا لي بريم ديجا فيرسي من النهار الاول اللي هي 20000 كتبقى ديك 10000 درهم. سامارش كنتمنى ان الفكره وصلت مزيان. بالنسبه للوكا الرابع حتى هو باغ ديفو الا لقيتي في ليكزيرسيس دي زاكونت بروفيزيونيل غادي اوتوماتيكمون ريانتيغري. دي زاكونت بروفيزيونيل اوتوماتيكمون ريانتيغري سامارش هما ديجا ما كاينينش في لي كونت شارج وما كاينين في لو كونت دو بيلون ديال لا كلاس 3 اللي هو 34 53 سامارش لو كونت ديال لي زافونس. ابري نشرح لكم ملي غنوصلوا للبارتي ديال الريكوفرمون دو يس سامارش. يعني با ديفو الا لقيتي اكونت بروفيزيونيل كدير لها ريانتيغاسيون با ديفو. لي زاموند اي اموند اي غرامه لقيتيها كنخلصوها حيت ما كنحترموش القانون ولا حيت ما خلصناش الضريبه ديالنا في الوقت، راها ديريكت اوتوماتيكمون حتى هي كندير لها لا ريانتيغاسيون، هي شارج نون ديديكتيبل كندير لها لا ريانتيغاسيون اوتوماتيك سامارش. لوبيراسيون 6 هي بيناليتي فيرسي او كليون، ولكن هنا seules les pénalités liées au non-respect des dispositifs légaux et réglementaires sont exclues du droit de déduction fiscale. يعني ملي ما كنحترموش يا اما لا ديسبوزيسيون ليغال ولا لا ريغلومونطاسيون القانون انا نون ديديكتيف. ولكن الا كانت معك انت تخصي واحد لا بيناليتي ما بينك وما بين لو كليون ديالك ولا ما بين الفورنيسور ولا داخله المهم في الاكسبلوطاسيون ديالك ماشي مع الدوله، هي واحد شارج اللي هي ديديكتيف ما كندير لها والو ساماش بيناليتي. حيت بيناليتي ولكن في البلوبار ديال لي زيكزيرسيس اللي كتلقاهم كيحطوهم دي بروف ما كيقول لك لي بيناليتي اللي هي فيسكال ولا شي حاجه اللي كدير لها لا ريانتيغاسيون. ولكن الا قال لك مع الكليان ديالك ولا مع الفورنيسور ولا مع لا بنك راه ما كديرش لا ريانتيغاسيون سامارش. frais de scolarité charge non liée à l'exploitation. انا frais de scolarité ديال الابن ديال البي دي جي بريزيدون ديريكتور جينيرال ديال لا سوسيتي، هو كيخلص لي فري ديال السكولاريتي ديال ولدو اللي كيقرا في بلجيكا. هادشي اللي كاين في ليكزيرسيس، يعني ما داخلاش في ليكسبلوطاسيون اي شارج ما عندوش علاقه بالاكسبلوطاسيون راه كنديروا لها لا ريانتيغاسيون. نعطيكم باغ اكزومبل لي كال اللي كيجيو في لي زيكزيرسيس باش حيت دابا نتوما كتوجدوا ان شاء الله باش دوزوا ليكزامان ديالكم، وكنتمنى لكم ان شاء الله التوفيق ان شاء الله تفاليديو كاملين وتفرحونا. لي زيكزامبل يا ما كنلقى لي فري دو سكولاريتي ديال الولد ولا البنت ديال الديريجون، يا ما كتلقى ان لو ديريجون كيخلص مراتو وهي ما كتخدمش، يا اما كيخلص شي عساس مثلا عنده في الجرده ديالو ولكن ما كيخدمش في لا سوسيتي. بحال هاد الكا هما اللي كيكونوا في دي زيكزيرسيس. يعني ملي كتشوف واحد لوبيراسيون نون ليي على ليكسبلوطاسيون كنديروا لها لا ريانتيغاسيون سا مارش. لوبيراسيون نيميرو 9 بالنسبه ل 9 تسعود رودفونس دو كريدي فاي دون فييكول اوتيليتير، يعني ماشي 9 عفوا انما خاصنا نشوفوا بعد 8 هي لا رودفونس ديال الفواتور، واحد الفواتور دو توريزم. هاد الفواتور كديباسي المونطو ديال 300000 درهم. نشوف المونطو ديالها هو 427000، يعني فاتت هذاك البلافون اللي خاصنا نحترموه ça marche. L'analyse doit apporter sur le parti de redevance correspondant à celle-ci de déductible dans la limite annuelle de maximum autorisé. يعني كنعرفوا في لي فواتور دو توريزم في لامورتيسمون ديالهم ما خاصناش نفوتوا 300000 درهم تي تي سي. من 300000 درهم تي تي سي على تي تي سي حيت لي فواتور دو توريزم سون اكسكلو ديجا دو droit de déduction de la TVA ça marche. يعني كناخذ المونطون اون تي تي سي، كنحسب البلافون كنشوف
واش لا سوسيتي ديال ليزين كدير هاد لو بوين. راه لاكثر لي بروف ما كيديروهاش هاد لو بوين ديال تريغولاريزي هاد لو مونطو ديال الكريدي باي. الاكثر ديال لي بروف ما كيديروهمش، كتلقاها في الكتوبه، ولكن عطيتها لكم. الا كان البروف ديالك دارها لك ركز فيها باش تفهم مزيان. بغيتي تفهم ركز فيها باش تفهم مزيان، ما بغيتيش تبغي دوز الامتحان ديالك دوزها سامارش، حيت هي ما كتكونش بزاف في لي زيكزام. ولا انا غنشرح لكم كيفاش كدير الخدمه هنا. كيفاش كنحسبوا البلافون عرفتوا كيفاش؟ حيت ديجا ما عنديش الحق نفوت البلافون ديال 300,000 درهم، كنضربو في 20%. 20% هي لو طو دو لامورتيسمون لينيير، حيت الا شفت لي في ليكزارسيس لامورتيسمون غادي يدار على 5 سنين. سامارش كنحسب لامورتيسمون كونطابل، يعني كناخذ لا فالور ريال كنضربها فوا لو طو دامورتيسمون كندير لا ديفيرونس. هاد لا ديفيرونس كندير لها لا ريانتيغراسيون. ولا شفنا هذيك لوبيراسيون ديجا لا سوسيتي تقريبا خسرت في العام كامل 85,400. وسط هذيك 85,400 فيها واحد 25,400 نون ديديكتيبل وكندير لها لا ريانتيغراسيون. ولو كونطابل ديال هاد لا سوسيتي اعتبر هاد لا فواتور بحال ايموبيليزاسيون، وحسب عليها واحد لامورتيسمون. هذيك لامورتيسمون نون ديديكتيبل كنرجع كندير لها حتى هي لا ريانتيغراسيون. سامارش كندير لا ريانتيغراسيون الفرق ما بين البلافون فيسكال وداكشي اللي نقصنا، وكنرجع هذيك كندير لا ريانتيغراسيون لا دوتاسيون دامورتيسمون اللي نقصها لو كونطابل، حيت نورمالمون لو ليزين ما كاينش فيه لامورتيسمون، حيت نو بارتيان با ا لا سوسيتي. يعني حيت شنو كيكون في لاكتيف كيكون الحوايج ديال لا سوسيتي، والكريدي باي يعني سميه الطوموبيل ولا كتكون على السميه ديال لا سوسيتي ديال ليزين، وانت غير كتستعملها في الاخر تقدر تشريها. لوبيراسيون 9 هذه سهله، ملي كنهضروا على كريدي باي ديال واحد الفيوكيل اللي هو اوتيليتير، يعني داخل في اكسبلوطاسيون، راه الغودفونس ديالو كيف ما كانت المونطو ديالها راه ديدكتيبل، يعني ما كندير لها والو. بالنسبه لوبيراسيون 10 يعني نهضروا على شي شويه على لومبالاج. الا قريتو ديجا الكور ديال لومبالاج كاين بزاف ديال لي تيب ديال لومبالاج بيردو، لومبالاج ريكوبيرابل نون ايدونتيفيابل، لومبالاج ريكوبيرابل ايدونتيفيابل. ملي كنهضر على لومبالاج ريكوبيرابل ايدونتيفيابل، هاد لومبالاج كنعتبروه بحال ايموبيليزاسيون، والكونت ديالو كاين في لا كلاس 2 سامارش، يعني كاين في لا كلاس 2، يعني هما نقصوه كوم شارج اون توتاليتي، ولكن هو راه ماشي شارج، خاصنا نردو لي زيموبيليزاسيون. يعني كنجي هنا المونطو ديال لا شارج كامله كندير لها لا ريانتيغراسيون. نورمالمون في الكونطابيليتي خاص تصحح وطلع هاد لا شارج الكونت ديال لي زيموبيليزاسيون. ملي ترجع لسميتو ديال لي موبيليزاسيون عندنا لوطو هو 10 سنين، يعني كيعطينا 10%. سامارش كنحسبوا لامورتيسمون، وهذيك لامورتيسمون هي اللي كندير لها لا ديديكسيون، هي اللي عندنا الحق نقصوها في الريزولطا. سامارش حيت هنا هاد لومبالاج بحال ايموبيليزاسيون، وما اعتبروه بحال شارج. بما انه ما اعتبروه بحال شارج ما عندهمش الحق ينقصوه كوم شارج، خاص يديروا لا ريانتيغراسيون ديال التوطا ديال هاد لا شارج، ويديروا غير لا ديديكسيون ديال المونطو ديال لامورتيسمون. هادشي بالنسبه لابيراسيون 10. نمشيو لابيراسيون 11. بالنسبه ل 11 عندنا achat de matériel de bureau, il est amortissable, enregistré dans le compte de bilan, amortissement, حسبوا ليه l'amortissement ديالو. حيت الا مشينا لهاد لوبيراسيون 11 في بي دي اف وهما نقصوا المونطو كامل كوم شارج، هو نفس البرانسيب ديال هذا. كنرجعوا المونطو اللي كاين في لا شارج كامل وكنحسبوه غير لامورتيسمون هي اللي ديدكتيبل. تمارش اللي عنده شي حاجه ما فهمهاش يخليها في الكومونتير وغنجاوبو ان شاء الله من هنايا غدايا، نجاوبكم كاملين ان شاء الله لقيت الكومونتير ديالو. بالنسبه للغاشا دو فيوكيل سوي ان كونطرا دو ليزين، يعني قلت لكم الا درتي واحد الكونطرا دو ليزين، فاش كتسال الكونطرا دو ليزين عندك الحق تشري، يعني كتكون واحد لا فالور ريزيديال ديال الاخر وكتخلص هذيك لا فالور ريزيديال وكتولي البروبريتير ديال هذاك لو بيان. هما نقصوا عاوتاني كوم شارج. ملي كتخلص هذيك الغيدفونس الاخر راه ماشي لا شارج، ماشي كتخلص واحد لا شارج، كتخلص لا غيدفونس وكتطلع لي موبيليزاسيون ديريكت لي زيموبيل، كطلع هذيك لي موبيليزاسيون ديريكت لي كونط ديال لي زيموبيليزاسيون في لا كلاس 2. يعني هذيك لا شارج اللي نقصناها كنديروا لها ريانتيغراسيون وكنحسبوا المونطو ديال لامورتيسمون هي اللي كنديروا لها لا ديديكسيون. سامارش بالنسبه لوبيراسيون نيميرو 13 امورتيسمون دو باتيمون اندستريال، يعني هنايا في هذا لو كا ديال 13
باش تفهم مزيان هاد لوكا ديال سميتو ديال 13 هو داخل شي شويه في لا كونطابيليتي ابروفوندي. في لا كونطابيليتي ابروفوندي كيفاش كنتعاملوا مع لي زوبيراسيون ولا لي بيان اللي كتصاوبهم لانتربريز راسها، ما كتحتاج واحد الموبيلاسيون هي اللي كتكلف وكتصاوبها راسها. سامر هنايا الخطا اللي كاين هما دخلوا المونطو ديال لو تيران، يعني التيران ديجا ملي غيشريوه ديجا يحطوه في الكونت ديال لو تيران. سامر يحطوه في التيران، في الكونت ديال التيران. يعني ملي غنجي نحسب لا فالور ديال الاخر ديال هاد لي موبيليزاسيون ما خاصنيش ناخذ بعين الاعتبار المونطو ديال التيران، يعني كناخذ هذاك المونطو اللي كاين عندي جلوبال اللي داخلين فيه جميع لي فري، كنقص منه المونطو ديال المونطو ديال التيران، يعني ديال هذيك البقعه فاش بناو، وكنحسب لامورتيسمون نورمال. وكنحسب ملي كنحسب لامورتيسمون نورمال كندير لا ديفيرونس ما بين هذاك المونطو اللي نقصوه هما اللي هو 27000 وما بين لامورتيسمون اللي خاصها نورمالمون تنقص، كيبقى لك هذيك لا ديفيرونس اللي هو نون ديديكتيبل كدير ليه لا ريانتيغراسيون. ça marche. Normalement au sein d'abord 14 provision pour litige. Provision pour litige par défaut. Et provision par provision par litige فاش كنشوف واحد الحاله واحد الكونديسيون، واش هذيك البيرت بروبابل، واش هذيك البيرت ديجا كاين واحد لا باز اللي هي نيتمون بريسيز، يعني حدنا بواحد معايير اللي هي فوندي، ولا حدنا فورفيتيرمون. ملي تسمع فورفيتيرمون با ديفو كندير لا ريانتيغراسيون. ولكن هنايا كان واحد لافوكا، واحد المحامي اللي قال لنا هي المونطو ديال البروفيزيون اللي نقدروا نخلصوها لهاد لو سالاري اللي مشى اللي خرج. ساماش اللي جرينا عليه نقدروا نخلصيه واحد لي بيناليتي ولا كتسمى انديمنيتي دو ليسونسمون. المونطو ديالها جوستيفي، يعني هاد البروفيزيون جوستيفي ما كندير لها والو. ساماش شارج ديدكتيبل ما كندير لها والو. بالنسبه للاونورير دافوكا، لي زونوري ديال لافوكا داخلين في ليكسبلوطاسيون شي حاجه اللي هي نورمال ما كنديرش لها والو، شارج ديدكتيبل. بالنسبه للوكاسيون دو فواتور، اي حاجه اللي هي لوكاسيون، لي لوكاسيون تقريبا كاملين هما ديدكتيبل ما كدير لهم والو. سامارش. بالنسبه لاي بروفيزيون داخله في لي بروفيزيون ريغلومونتي، حيت داخلين في لي بروفيزيون اللي هما اكسكلو دروا دو ديدكسيون، ما عندكش الحق نقصهم. اي بروفيزيون داخله في بروفيزيون ريغلومونتي راه ما عندكش الحق نقصها. او البروفيزيون بور انفستيسمون، يعني كنقول لك انا بروفيزيون بور انفستيسمون، شنو المعنى ديالها؟ يعني بروفيزيون انني هذاك العام اللي جاي غادي ندير واحد انفستيسمون، هذيك راه ماشي واحد البيرت اللي هي انفولونتير، انما واحد ديسيزيون، هي راه قرار دابا تديري انفستيسمون راه قرار هذاك. سامارش. بالنسبه للغابيل دامبو، الغابيل دامبو هنا عندك تشوف جوج ديال الحوايج. غابيل ديال لامبو، واش هذاك لامبو شنو هو ديجا الغابيل ديال لامبو؟ هو ملي ما كتخلصش مثلا حسبنا دابا الريزولطا فيسكال وغلطنا فيها وجات لا دي جي اللي هي لا ديريكسيون جينيرال دي زامبو دارت لا فيريفيكاسيون لقات انك غلط في الكالكول ديال لو ريزولطا فيسكال، كيتحسب له ريزولطا فيسكال جديده، وهذاك لا ديفيرونس كخصك كتخلصو كتسمى غابيل مع دي بيناليتي دي ماجوراسيون. سامارش. هاد الغابيل ملي كيجي تخلصو على حسب لامبو، الا كان هذاك لامبو ديدكتيبل راه حتى الغابيل ديدكتيبل، ولا كان هذاك داك لامبو اللي دار عليه الغابيل ماشي ديدكتيبل راه حتى الا كان لامبو ماشي ديدكتيبل يعني حتى الغابيل ماشي ديدكتيبل. هذوكم جوج ديال لي زيكزامبل باش تفهموا. الا كان في هذا لو كا كاين على لا تاكس بروفيسيونيل. لا تاكس بروفيسيونيل هو واحد لامبو اللي هو ديدكتيبل، يعني حتى الغابيل اللي كاين عليه غادي يكون واحد الغابيل اللي هو ديدكتيبل. ولكن ليس واش هو امبو ديدكتيبل؟ لا، ليس هو واحد لامبو اللي هو نون ديدكتيبل، يعني الا كان واحد الغابيل على ليس راه حتى هذاك الغابيل نون ديدكتيبل. سامارش. هذا هو البرانسيب. اللي يكون عندك الغابيل دامبو كتشوف لامبو اون برينسيبال، يعني بحال هذيك القاعده ديال لاكسيسوار سوي لو برينسيبال. سامارش. بالنسبه ل 19 بيرت شونج، لي بيرت شونج لي غان شونج سون، بالنسبه لي بيرت شونج هما لي شارج اللي هما ديدكتيبل، وبالنسبه لي غان شونج هما دي برودوي اللي هما امبوزابل. سامارش. بالنسبه لي زانتيري، لي زانتيري بونكير، لي زانتيري او فورنيسور، لي زانتيري او كليون، هادشي كامل ما كدير ليه والو. بالنسبه لي زانتيري او فورنيسور سون دي شارج ديدكتيبل، لي زانتيري او بونكير سون دي شارج ديدكتيبل، لي زانتيري او كليون يعني
وانت الكليان هو اللي كيخلصك دي زانتيغي. هنا هي واحد البرودوي اللي هو امبوزابل. سا مارش. بالنسبه لي دون، هنا بالنسبه لهاد لي دون كاين جوج ديال لي كا. كنشوف واش هذيك لي دون كنعطيوهم واحد اورغانيزاسيون اللي عندها كاليتي دوفر سوسيال ولا دوتيليتي بوبليك. بالنسبه للسبيطارات عندهم لو كا ديال لوتيليتي بوبليك. الا كان لوتيليتي بوبليك يعني الا كان لوتيليتي بوبليك يعني عندك هذاك ما عندكش البلافون. لي دون سون ديدكتيبل سون بلافون. الا كان دي زوفر سوسيال راه لي دون سون ديدكتيبل على بلافون ديال 2% 2 ديال لو شيفر دافير. سا مارش. هنا داخلين في لوتيليتي بوبليك يعني ما كنديرش لهم والو سون ديدكتيبل. كنجي كنحسب لي توتال. انا يعني دابا انا غير الحساب، كنتمنى انا ما درتش شي غلط في شي بلاصه. تحسبوا داكشي ديالكم مزيان وغاديروا لا ديفيرونس، غتعطيكم لو ريزولطا فيسكال بروت. شنو جاي شي بزاف عفوا جاي بزاف ديال لي كيسيون. شنو هو الفرق ما بين ريزولطا فيسكال بروت و ريزولطا فيسكال نيت؟ الفرق، الريزولطا فيسكال بروت هي قبل ما نحيدو لي ديفيسيت فيسكال اونتيريور، كتسمى ريزولطا فيسكال بروت. ملي كنحيدو لي ديفيسيت فيسكال اونتيريور كتولي لو ريزولطا فيسكال نيت. سا مارش. بالنسبه كيفاش كنحيد هاد لي ديفيسيت، كندرت في 2018 واحد ليكزارسيس اللي هو بيان ديتايي ديال كيفاش كندير لامبوتاسيون ديال لي ديفيسيت. غتلقاو اللين ديالو لتحت في الديسكريبسيون. سا مارش. هادو عطاونا ديجا دي ديفيسيت، يعني قالوا لنا راه في 2017 و 2018 كانت عندها واحد ديفيكولتي فينانسيير عند هاد لانتربريز. داكشي اللي خلاها انها دير دي بيرت، كانت دارت دي بيرت، وهاد لي بيرت هما امبوتابل سور لو بينيفيس ديال هاد العام. يعني نحيدوهم من الريزولطا ديال هاد العام. اول حاجه كنحيدو لي ديفيسيت او امورتيسمون. علاش كنسبقو او امورتيسمون؟ حيت لي ديفيسيت او امورتيسمون هما عندهم واحد المده ديال التقادم، يعني الا داز عليها 4 سنين ما كيبقاش عندك الحق دير لامبوتاسيون على لو ريزولطا بينيفيسيير. سا مارش. ولكن بالنسبه لي ديفيسيت كوريسبوندو ا دي امورتيسمون ما عندهمش البلافون، واخا تكون دوزو عندك 10 سنين وكيبقاو مستوكين حتى كيتصولداو. سا مارش. يعني باش ما نطولش في الفيديو، الا ما فهمتيش مزيان البرانسيپ ديال كيفاش كندير لامبوتاسيون دي ديفيسيت فيسكال اونتيريور، راه غادي نحط اللين ديال الفيديو لتحت في لا ديسكريبسيون وتقدر تشوفوا باش تفهم لو برانسيپ. يعني عندي لو ريزولطا فيسكال بروت كنقسم منه لي ديفيسيت فيسكال ديال 2017 و 2018 ديال لامورتيسمون، حيت كنسبق ديما لامورتيسمون باش ما تضيعش ليا، باش ما تضيعش او امورتيسمون عفوا باش ما تضيعش. عاد كنمشي لي ديفيسيت كوريسبوندون ا دي زامورتيسمون. كيفاش كنحسب هاد ديفيسيت او زامورتيسمون؟ هو كنشوف المونطو ديال لي زامورتيسمون في ليكزارسيس. سي فاسيل، ماشي شي حاجه اللي معقده. باش كيكون عندي واحد لا ديفيسيت كنمشي كنشوف شحال ديال لي دوطاسيون كاين في هاد ليكزارسيس. سا مارش. باش نفرق ما بين امورتيسمون و امورتيسمون كنقص لي ديفيسيت كتعطيني لو ريزولطا فيسكال نيت. لو ريزولطا فيسكال نيت ملي كتعطيني لو ريزولطا فيسكال نيت راه باينه. لو ريزولطا فيسكال نيت كنمشيو في الباريم. عندي الباريم جايه في لوطو 10 كنضربها في 10% كتعطيني لياس تيوريك. هذا لياس تيوريك كنمشي كنحسب لو كوتيزاسيون مينيمال. الكوتيزاسيون مينيمال كيكون فيها شيفر دافير لي برودوي اكسيسوار وكيكونوا فيها عفوا ما كيكونش فيها المونطو ديال لي ديفيدونت. لي ديفيدونت كنحيدوهم كيكونوش داخلين. ساماش. لي ديفيدونت هما الوحيدين اللي كنحيدوهم في الكالكول ديال الكوتيزاسيون مينيمال. هنا المونطو ديال لي برودوي اللي دخلناهم صوف لي ديفيدونت. حيت هنا واحد الحاجه كنت كنهضر مع واحد الدري واحد النهار فاش قلنا كنهضروا على ديفيدونت. هاد لي ديفيدونت اللي كنهضروا في البرودوي راه ماشي لي ديفيدونت اللي كدير لهم لا سوسيتي لا ديستريبيسيون. راه كاين الفرق. هادوك اللي كدير لهم لا ديستريبيسيون راه ماشي دي برودوي. اشنو هما لي ديفيدونت اللي كنهضروا عليهم في لي برودوي؟ هي لا سوسيتي ملي كتكون هي عندها واحد السهم في واحد الشركه اخرى. مثلا عندها هاد لا سوسيتي ا وعندها اسهم في واحد الشركه اخرى بي، ماشي هي اللي كنخدموها، هي واحد لا سوسيتي ابار وعندها دي زاكسيون. فاش كيفرقوا لو ريزولطا حتى حنايا كنشدو لو بارتي ديالنا من لي ديفيدونت. سا مارش.
هنا ملي كنحسب لو توتال كنابليكي لو طو ديال لي ديفيدونت اللي هو 0.75%، يعني كناخدو هاد التوتال وكنضربو فيها 0.75% وكتعطيني المونطو ديال لا كوتيزاسيون مينيمال. اشنا هو ليس؟ ليس هو لو سوبيريور ما بين ليس تيوريك و لو كوتيزاسيون مينيمال. كنجي كنقارن 13000 و 291000، يعني 291000 هو لو سوبيريور، يعني هو ليس دو في هاد العام، يعني هو ليس نخلصو في هاد العام. ça marche. يعني في الكونطابيليتي غادي تكونطابيليزا هاد المونطو كوم امبو سور لو ريزولتا، هذا هو لامبو سور لو ريزولتا دو ليكزيرسيس. ça marche. ولكن ما تنساش ديجا طول العام كنا كنخلصو دي زاكونت بروفيزيون، كنخلصو 4 ديال لي زاكونت في العام، يعني كنجي كنحيد هادوك 4 ديال لي زاكونت اللي خلصناهم ديجا في هاد العام، كتبقى ليا الغوليكا، كتبقى لك الغوليكا صامت، كتبقى لك الغوليكا. هاد الغوليكا خاصها تخلص قبل من لافان ديال لو موا 3، قبل من لافان ديال لو موا 3 صامت. هي الغوليكا هي داكشي اللي بقى ليا نخلصو. وبالنسبه ملي كيبدا عاوتاني هذاك ليكزرسيس ديال 2020، حيت حنا خدامين دابا في 2019، ملي غادي يبدا داك ليكزرسيس 2020 غادي نبقى نخلص عاوتاني دي زاكونت بروفيزيونيل على ليكزرسيس ديال 2020، وملي نحدد لو ريزولطا نحيدهم صامت. باغ اكزومبل باش تفهم مزيان، حيت في الكونطابيليتي عندي لو كونت اللي كنحط فيه الكونت عفوا اللي كنحط فيه لي زاكونت بروفيزيونيل هو 34 53 تمر، وعندي لو كونت اللي كنحط فيه لامبو اللي هو 44 53. كيكون عندي هنايا موا 3 لا فان ديال موا 3 لا فان ديال موا 6 لا فان ديال موا 9 اي لا فان ديال موا 12 ça marche. يعني كل شهر كنخلص الربع ديال هاد لامبو. علاش الربع؟ هادي بحال دي بروفيزيون، يعني دي بروفيزيون يعني العام الجاي نورمالمون لا سوسيتي كاينه في واحد لا كونتينيتي دو ليكسبلوطاسيون، يعني العام الجاي نقدر ندير هاد لو ريزولطا ولا اكثر نورمالمون، ولكن تقدر تكون شي مرات كيفاش كطيح في دي ديفيسيت ولا كتنقص في المونطو ديال البينيفيس اللي درتي بارابول العام اللي قبل. يعني نبقى نجي كل شهر من هاد الشهور غادي نخلص فيه هاد المونطو. اشرح لكم مزيان باش تفهموا هاد البرانسيپ، حيت هاد لي زاكونت بروفيزيونيل الاكثريه ما فهمش البرانسيپ مزيان. الا جمعت التوتال ديال هادو غتعطيني هو هاد المونطو اللي خلصو ديجا. ولكن هنا في 2020 هادو كيتعتبروا دي زامبو خلصتهم على ليكزارسيس ديال 2020. انا ملي حسبت الغوليكا ديال 2019 وخلصتها صافي 2019 راه ساهله، وهاد لي زاكونت اللي كنخلصهم انايا هما دي زاكونت ديال 2020، دي زاكونت اللي هما بروفيزيونيل، يعني بروفيزيونيل. فاش كيجي ليكزارسيس ديال 2020 مثلا كنلقاني مثلا راه هاد العام درت واحد الريزولطا فيسكال اللي خلاتني مثلا يكون عندي 300,000 ديال لامبو زعما. كنحسب الغوليكا ديال 2020 كناخد داك لامبو ديال هذاك العام كنقص ليه داكشي اللي خلص في طول ديال العام ديال 2020، كتخرج ليا واحد الغوليكا. ندير 300 كتخرج ليا واحد الغوليكا ديال 800 تقريبا 9000 درهم كنخلصها، وكناخد عاوتاني هاد 3000 كنقسمها كنبقى في 2021 كنخلص الربع حتى كيجي عاوتاني لافان ديال 2021 كنحسب الريزولطا فيكتيف. وكنحسب هنا في هاد لوكال كاينه عندنا غوليكا، وكاين لوكال اللي كيكون عندك ليكسيدون، كاين لوكال اللي كيكون عندك ليكسيدون هو مثلا درنا خلصنا هاد المونطو ديال لي زاكونت وجينا درنا غير مثلا غير 13000 ديال لامبو، يعني داكشي اللي خلصنا ديجا الدوله كيكون اكثر، خلصنا اكثر من داكشي اللي نورمالمون خاصنا نخلصو في هاد لوكا ما كنخلصو والو، حيت عندك ديجا اكسيدون كتسنى حتى العام الجاي، حيت الدوله ما تقدرش ترجع لك هي الفلوس صامرش، الدوله ما كترجعش الفلوس صامرش. كنتمنى انكم فهمتوا هاد ليكزارسيس ديال ليس. دابا عندكم لو شوا ما بين اننا نمشيو نبداو نشوفوا لير ولا اننا نديروا واحد ليكزارسيس اخر ديال ليس باش انكم تفهموا اكثر
وتاسيميلو مزيان هاد لا بارتي ديال الفيسكاليتي اللي هي لامبو سور لي سوسيتي. وبون كوراج الا استفدتوا معنا، ما تبخلوش انكم ديروا ابوني وديروا جيم وبارطاجوا مع اصحابكم. وبون كوراج، كنتمنى لكم التوفيق في الزيكزام ديالكم ان شاء الله. الله يعاونكم.